بسم الله الرحمن الرحيم. التين والزيتون والطور سنين وهذا البلاد الآمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا وجوه الخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو ديالي في احسن الاوقات وتكونوا بصحيحه مزيان يا ربي. اليوم غنقدم لكم واحد العلاج ديال السعال وضيق التنفس. هاد العلاج هذا الا جربتوه ما تندموش عليه وكيبقى معتمد، وبالاخص الوليدات الصغار ما كيبغيوش لينا الدوايات والسيروات والكينات. بهاد الطريقه هذه كنقدروا نعطيوهم شي حاجه صحيه. عندي الشريحه، عندي الثومه ضروري الحمراء البنات كيف ما كتشوفوا، ضروري الحمراء. وكندوز كنحل هذيك التين اولا الشريحه، كنحلها بهذه الطريقه، كنخليها شاده شويه. نتوما عارفين الفوائد اللي كاينين في الشريحه وفي الثومه وفي الزيت البلديه. كنبقى نحل بهذه الطريقه هذه، نجيب شي موس يكون ماضي ونبقى نحل. كل حبه كندير فيها حبه ديال الثومه، راس واحد ديال الثومه اولا فرع ديال الثومه. وكنحاول نثبتها مزيان ديك الشريحه، كنحاول نسدها مزيان، كندير طبيعه الحال الحبه الصغيره مع الحبه الصغيره وكنحاول نسدها باش هكا ملي كتبدا تفور كتلاقى داك الفوائد اللي كاينين في الثومه كيطلقوا ليا في الشريحه. ومع كنخويو عليها ديك الزيت البلديه كيولي احسن علاج. وراه كتنفعنا مع الوليدات الصغار هاد الوصفه هادي. صافي، وكنجيب واحد البرمه صغيره وكنحط هذاك التين اللي عمرت بالثومه، كنبقى نستف فيه، واللي كانت محلوله كنحاول نثبتها بهذه الطريقه. من بعد ما عمرت كلشي دابا غنديرها تفور. ودابا البنات مني طابت ليا ديك الشريحه من بعد ما عمرتها بالثومه، غادي نجيب قرعه معقمه كيف ما كتشوفوا وغادي نهزها وغندير في القرعه. نحاول نهبط هذيك الشريحه، ندير لها هكا هانتوما البنات راه كتعسل، كتولي معسله هكا باش الوليدات الصغار كياكلوها، حيت ما كيبغيوش لينا الدواء ودابا غنخوي عليها الزيت البلديه كيف ما كتشوفوا. هاد العلاج هذا راه كيديروه الصغار والكبار. نتوما عارفين هاد المنزله هادي دازت على كل شيء، الله يشافي الجميع يا ربي. انا زدت البنات شويه زيت البلديه، نعمر القرعه مزيان ونحاول ندخل هذيك الشريحه، ندخل فيها داك الزيت البلديه كيف ما كتشوفوا.
انا نيت خويا كيعاني من الكحبه، كندير ليه هادي سبحان الله ما شاء الله دغيا كيتشافى. صافي دابا غادي نغطيوها، نكونوا معقمين القرعه مزيان ونزيروها مزيان باش ما تشكش لينا. دابا غادي نلويها بالجورنان. صافي دابا غادي نجيب الجورنان البنات، الجورنان اولا هاد الكاغط هذا كيكون عند موالين الديسير بحال هكا، وغنلويها مزيان. غنلويها بهاد الطريقه هادي باش ما يقيساش البرد. نتوما عارفين الزيت البلديه ما خصش الضو والبرد فهمتوني، خاصها فشي بلاكار. صافي بهاد الطريقه هادي وغنديرها في البلاكار ونخليها دوز شي 15 يوم 20 يوم كتولي احسن دواء، احسن علاج للدراري الصغار والكبار. يعني الا خديتوها ما تشربوش وراها الماء، خليوها بشي نص ساعه. اللي مريض وكيعاني من السعال يعني هذه في يومين 3 ايام بحال هكا كيبدا العلاج ديالها، فهمتوني. وكنتمنى من الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم.